السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل صينية التوست بالدجاج والبشاميل مع الجبنة. أكلة جدا رائعة وكتير مرتبة، والحلو فيها كمان إنه ما بتاخد وقت كتير بالتحضير. يعني إذا كل الأغراض متوفرة عنا ما بتاخد أكتر من 30 دقيقة وبتكون جاهزة. بمقلاية شوي حامية منضيف زيت زيتون، وحضيف عليهم 3 حصوص توم مهروس، فيكن زيت نباتي إذا ما بدكن زيت زيتون، ومنقلي التوم حتى ياخد شوية لون خفيف عنا. ما منخليه ياخد لون كتير قوي حتى ما يمرمر عنا، بس مجرد ياخد هيك لون خفيف. بدنا نضيف عليه نصف كيلوغرام من صدور الدجاج المسحبة مقطعة لمكعبات صغيرة. مكعبات الدجاج بس نضفهم وقطعهم، بحطلن شوية خل أبيض فيكن حامض، بضيفلن شوية زيت زيتون وشوية فلفل أسود، وبتركن شوي بالبراد. بعدين بضيفهم على الطبخة، هيك بيعطي ريحة حلوة للدجاج. طبعا بس بدنا نضيف الدجاج لازم المقلاية تكون كتير حامية حتى ما يطلع كتير مي لبرا. مجرد ما ياخد لون هيك منضيف عليه علبة فطر مقطع. ما بدنا الدجاج يستوي بالكامل لأنه حنتركه هلأ شوي مع الفطر والبهارات. بيلزم لنا ملعقة صغيرة أوريغانو، نص ملعقة صغيرة بصل بودرة، نص ملعقة صغيرة كاري، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، وربع ملعقة صغيرة فلفل أحمر حلو. البهار اللي ما بتوفر عندكم فيكن تستغنوا عنه وتبدلوه بشي تاني. منضيف عليهم رشة ملح خفيفة ما منكتر، ومنخلط المكونات منيح. هلأ منغطي على المقلاية وبنتركها على نار وسط لمدة 4 دقايق أو 5 دقايق حتى تنشف ميتها ويصير لونها أغمق بهيدا الشكل. هيك شكلها النهائي. هلأ بدنا نتركها على جنب وننتقل للخطوة التانية. لصلصة البشاميل منبلش بملعقتين كبار من الزبدة، مندوبهم، وبس يدوبوا بشكل كامل منضيف عليهم ملعقتين كبار طحين. الطحين هون خليت الملعقة تكون شوية مليانة، فحتلاحظوا انه خليط الطحين والزبدة شوي كثيف عنا، لانه بدي الصلصة بالنهاية تكون كثيفة مثل قوام المايونيز وتكون ماسكة على بعضها. ما كتير بدنا اياها مليانة، بس بدي اياها شوية مليانة بهيدا الشكل. وبس نقلي شوي الطحين والزبدة منضيف عليهم 2 كوب حليب بالتدريج. الحليب اللي عم بستعمله حليب سائل بحرارة الغرفة، ما بضيفه دفعة واحدة، بضيف شوي وبخلط، برجع بضيف الدفعة التانية. هلأ بدنا نتركها على نار هادية لمتوسطة مع التحريك كل شوي حتى تشتد عنا ويصير قوامها تقيل. وبس تصير دافية شوي حضيف عليها مكعب مرق خضار، بيعطي نكهة كتير طيبة. فيكن تستغنوا عنه إذا ما بدكن إياه، بتستبدلوه بأي بهار بتحبوا تضيفوه للبشاميل. أنا ما حضيف ملح بسبب المكعب، فأنتوا إذا ما عم تستعملوا عدلوا الملح حسب الرغبة. لحتى نوصل للقوام اللي بيشتد فيه عنا الصلصة بشكل منيح، منطفي النار ومنحطها على جنب حتى تدفى شوي صغيرة. هيدا القوام النهائي اللي وصلنا له. بدنا اياها هيك تقيلة، ما تكون خفيفة، لأنه كمان هلأ بتشتد معنا أكتر بس تتبرد شوي. بصينية الفرن مسحتها مسحة زيت من تحت وعلى الجوانب. منحط قطع التوست، بيلزملنا بالمجموع 12 قطعة توست أو حسب الصينية اللي عندكم قديش بتاخد. لكل طبقة 6 قطع. وهلأ على كل قطعة توست هحط شريحة جبنة مطبوخة، فيكن تستعملوا النوع اللي بدكن اياه، كتير بتعطي طعم طيب، بس إذا ما بتوفر عندكن ممكن تستغنوا عنها بهيدي الوصفة. وعلى الجبنة هلأ بدنا نبلش نوزع صلصة البشاميل، بس ما منحطها كل الكمية لأنه كمان بدنا شوي ضل لبعدين. شايفين كيف قوامها؟ ما بدي اياها تكون أخف من هيك، بدي اياها تكون على كل قطعة بقطعتها، كرمال بس نقطع القطع تكون القطعة ماسكة وجواتها الصوص ما يكون كتير سائل لبرا. صلصة البشاميل إذا كنتوا عم تعملوها وصارت كتير شدة معكن على النار، ضيفوا عليها شوية حليب بالتدريج حتى تصير خفيفة معكن وبتصير منيحة للاستعمال. هلأ بعد ما وزعنا صلصة البشاميل منبلش نوزع خليط الدجاج والفطر حتى يتوزع بالتساوي على كل قطعة توست. طبعا لخلطة الدجاج فيكن تضيفوا أي مكونات بدكن إياها أو أي خضار انتو بدكن تضيفوها غير الفطر، فيكن تعدلوا عليها حسب الرغبة وحسب النكهة اللي انتو بتحبوها. هلأ فوق طبقة الدجاج والفطر ححط شوية صلصة بشاميل، كمان ما بستعملها كلها، حاترك شي ملعقتين تقريبا حتى حطهم بعدين فوق التوست. آخر طبقة يعني بتكون قبل الجبنة، بتعطي كمان قوام حلو. هلأ آخر طبقة توست منحطها كمان 6 قطع.
منوزعها بنفس الشكل اللي حطينا فيه أول طبقة. وهلأ بعد ما حطينا كل قطع التوست، آخر كمية من البشاميل اللي باقية عندي بوزعها على التوست، هيك بتعطي قوام كريمي تحت الجبنة، كتير بتعطي قوام حلو. بعد ما نوزع صلصة البشاميل بالتساوي، بدنا نحط على الوجه جبنة موتزاريلا أو أي نوع جبنة انتو بتحبوه. شايفين الأكلة شو سهلة، ما بدها كتير وقت تحضير، بس علينا نعمل خلطة الدجاج ونعمل صوص البشاميل، والباقي كلياته بالتوست حيكون طبقات فوق بعضه، دغري بتجهز عنا إذا الأغراض متوفرة معنا. هلأ فوق الجبنة لمسة كتير حلوة كشكل وكطعم كمان، هحط قطع بندورة متوسطة، منا كتير رفيعة ولا كتير سميكة، بهيدا الشكل على كل قطعة توست قطعة بندورة. فيكن تستغنوا عنها إذا أنتم ما بتحبوا البندورة، ما بتأثر على الوصفة، وإذا بتحبوها بنصحكم كتير تجربوها لأنه بتعطي طعم كتير طيب وشكل كتير حلو. حشيل هيدي القطعة لأنه سماكتها ما كتير متوافقة مع باقي القطع، كرمال تطلع القطع متناسقة. وعلى الوش كمان هحط رشة أوريجانو، بتعطي شكل كتير حلو كمان بس تدوب الجبنة وكمان طعم طيب. منفوت الصينية على فرن محمى بالرف الوسط، النار من الأسفل، تقريبا من 10 دقايق ل15 دقيقة، وبعدين من فوق فينا نحمر حسب الرغبة، وفينا كمان ما نحمر ونكتفي بالجبنة الدايبتكن. وهيك أكلتنا صارت جاهزة، شكلها كتير حلو للتقديم، كتير بتنفع تقدموها لضيوفكن ولعيلتكن، مرتبة جدا والطعم رائع. مثل العادة حقطع قطع قدامكن حتى نشوف كيف شكلها بشكل أوضح. منقدمها فورا، بس نطلعها من الفرن تتقدم هي وسخنة، الجبنة بتكون دايبة والصوص البشاميل بتكون سخنة، كتير طعمها بيكون طيب. خلطة الدجاج والفطر كمان اللي عملناها طعمتها كتير طيبة وبهاراتها كتير متوازنة مع بعضها. فوتناها على الفرن كرمال أول شي تسخن وتدوب الجبنة، وكمان للسبب التاني قطعة التوست اللي من تحت بدي اياها تتحمر، بس لتتحمر بتعطي طعم كتير طيب للقطعة وبتعطي قوام كتير حلو كمان. أكلة شكلها جدا مميز بالتقديم للعيلة وللضيوف، بتبيض الوجه فعلا، والطعم كمان كتير كتير رائع، والحلو كمان إنها سهلة، يعني عم ضلني عيد إنها سهلة لأنها عن جد سهلة، بيطلع معنا طعم كتير طيب بوقت سريع. وهيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم، إن شاء الله تكون عجبتكن، كتير بنصحكن تجربوها وبتمنى تعطوني رأيكن فيها بالتعليقات بس تجربوها. حشيل جزء من القطعة حتى ورجيكن كيف الطبقة الأولى من التوست من تحت أخدت تحميرة خفيفة، مثل ما شايفين كمان القطعة الفوقانية من التوست طرية عنا، مزيج جدا رائع بس تتذوقوا. شايفين كيف تحميرة حلوة كتير بتعطي طعم طيب. إن شاء الله يكون عجبكن الفيديو، صحتين وهنا.